السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في ال part 3 من سلسلة السرقة، كما شفتم من العنوان، صحيح مش وحدك مفجوع، أنا كيفك. كيفاش بسيكوان بقدره بقيمته يوصل يعمل حاجة كيما هكاك؟ آه يا بسيكوان، تعرفوه ما هو track تشيرنوبيل اللي هبطوا بسيكوان، كلكم تعرفوه وسمعتوه منه. هو صارت مشاكل بينه وبين كيف كيف وكذا وكل شيء. اسمع معايا، اسمع معايا مقطع من الغناية، خاطر هي كلي ما خبر وانا شنو ليكم مقطع برك، اسمع معاياك. فوزي على موزيكا simple، كلام ما يستحقش vibe، كروسة راهي تعاون اما ما تقومش العايب. تلزيت نعيش شيطان خاطر حياتي كل مصايب، مجنون هو العاقل معاكم في بلاد الغرايب، تتلكش علينا رابك الشي يخرج. OK، سمعت معايا مليح، تو تفرج الغنية اللي بسيكوام سرق منها ال instru، خاطر حسب ما نتصور ال instru برك، يعني جاب ربي ال instru وشوية فازيت. اسمع معايا. Projects, checking the young chicks looking for hit and run prospects. He was fascinated by material objects, but he understood money never bought respect. He built a reputation 'cause he could hustle and steal, but got locked once and didn't hesitate to squeal. So criminals he chilled with didn't think he was real. You see, me and niggas like this have never been equal. I don't project my insecurity. اه، سمعت معايا الغنية اللي سرق منها بسيكوام هي Dance with Evil، اللي هبطت عندها 18 سنة التالي. يا معلم مفكية بسيكوام برجولية، قال لا فيا مادام عندها 18 سنة التالي ملي هبطت راه خلينا ناخو منها ال instru وباز، حد موش باش يفيق منها. شكون باش يرجع لك دير تراكات 18 سنة التالي؟ شكون مازال يسمعهم تراكات 18 سنة التالي؟ وتا الامريكان زاد حتى كان جاو توانسة، يعني خطط بالتدقيق لحد موش باش يطيحها اليوم مسروق. اما جاي ما نحن صاحبي سفاه، علاش عاملها ال page هذي مالا؟ مش يعني نقزم فيك راه ولا حكاية، ما محتوى نتاعي نطيح كيما طيحت لي قبلك نطيحك انت ونطيح لي بعدك، وكان طيحت فازات اخرى منك انت باست ونعدهم زاد. هاي تنساش l'abonner على الفيديو وال j'aime كيف كيف. تشاو مامان في حلقة جديدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كان معكم السفاح، حلمنا نوصلوا 100,000، وصلونا ل100,000، حتى 1000 ميسالش. تشاو مامان.